السلام عليكم أصدقائي، تنتمنى باش أنكم تكونوا بخير وعلى خير، وتنتمنى كذلك أنكم تكونوا استفدتوا من الفيديوهات اللي حطيت لكم في قناة سلسلة لقاء مع الموجه. بالنسبة للناس اللي أول مرة كيشوفوا سعيد لبيوي كيتعرفوا على سلسلة لقاء مع الموجه، تابونوا في لاشين، فعلوا الزر ديال الجرس باش أنكم توصلوا بجديد الفيديوهات اللي كنعرضوا لكم على القناة. لي ريكومونداسيون دو سيزي كما تنقولوا. دونك عندنا البوليس باش تنكتبو فتنكتبو بطبيعه الحال، فحنا تنكتبو تايمز نيو رومون. ضروري ان من تنبغي نكتبو اي حاجه فضروري تنكتبو بهذا الخط اللي ممكن انكم تلقاوه بطبيعه الحال ملي كتجيو لهنا. هانتوما هادو هما الخطوط اللي كاينين. كاين اللي تيكتب بهذا بوكمان حتى هو زوين. دونك باش تحدد الخط فبطبيعه الحال كتسيليكسيوني لي التكست وكتجي لهنا وكتحدد الخط اللي بغيت. عندنا كذلك حاجه اللي هي مهمه وهي لاطاي، يعني الحجم ديال الخط. فالناس ديال الفرنسيه فتيقول لك انك ملي كتبي تكتب واحد البي اف او فضروري انك دير واحد الحجم معين لواحد الخط معين. يعني الخط حنا حددناه هو تايمز نيو رومون. فالتكست بحال هكا مثلا التكست ديالنا الى هذا اللي داخل هنا فضروري كنديروا ليه 14. كنسيليكسيونيو اللي تنديروا لا سيليكسيون بالنسبه لو تكست، وبعد ذلك كنجيو لهنا وكنديروا 14. ها هي شفتوا هذا لو تكست ولا 14. عندنا كذلك لي تيتر. بالنسبه للعنوان ديال ولا العناوين اللي غتستعملها في الميموار ديال البحث ديالك فضروري خصها تكون ب 16. مثلا الا خدينا مثلا هذا عنوان مثلا فضروري خصنا نديرو ليه 16 بحال هكا. عندنا مثلا لي سيتاسيون ضروري خصك تكتبهم ب 13. عندنا نوت دو با دو باج. لي نوت دو با دو باج هما اللي تيكونوا في التحت ديال الباج هنا. مثلا ناخذ حنا مثال، مثلا هنا مثلا غنجيو هنا وغنديرو ميز ولا غنمشيو غنديرو ريفيرونس، كنكتبو هنا بعدا، هي كنحطو هاد الكيرسور هنا ياك، وكنجيو للريفيرونس وتنديرو انسيري ان نوت دو با دو باج. هانتوما كيما كتشوفو معايا. مثلا نديرو مثلا سعيد، نديرو مثلا السيت ديالنا www سعيد الابيوي ياك بوان كوم بحال هكا. هنا ملي كنجيو فضروري كنديرو سيليكسيون هنا وكنجيو غادي تلقاوها ب10، ولكن هما تيقولك بانه خصك ضروري تكتب ب 12. والخط اللي قلت لكم هو تايمز نيو، هو هادشي كامل اللي قلنا هنا فضروري خصو يتكتب نيو تايمز. مثلا نجيو هنا نيو تايمز، ها هو هذا اللي كتبنا هنا. دونك هذا خصنا نديرو التيتر، لي تيتر اللي خصنا نديروهم ب 16 هما. لي سيتاسيون كيما سبق لي قلت لك خصنا نديروهم ب 13. كنجيو هنا تنكتبو 13. لي نوت دو باتو باج قلت لكم 12 ديجا درناهم. لي مارج اشنو تنقصدو هنا بلي مارج؟ لي مارج هما هادو الفوق هنا الجناب وكذلك هنا لتحت، يعني هاد المسافه اللي كتبقى في هنا هما اللي كيتسموا لي مارج. لي مارج فطبيعه الحال ملي كنبغيو نحددو لي مارج فكنجيو لميز اون باج وكنختارو هاد الاولى بطبيعه الحال. ها هي كتشوفوا معايا هنا محطوطه هنا. دونك هادشي اللي كاين هنا وهادشي اللي كاين هنا وهادشي اللي كاين هنا وهادشي اللي كاين هنا هما اللي كيتسموا لي مارج. عندنا الفوق عندنا 2.5 سنتيمتر، عندنا التحت 2.5 سنتيمتر، عندنا غوش 2.5 سنتيمتر، وعندنا في لا دغوات عندنا 2.5 سنتيمتر. تنكليكيو عليها بحال هكا وتمشي. عندنا لانترليني. هاد لانترليني فين كنلقاوها؟ لانترليني هي ملي كنجيو لهنا كتشوفوا معايا هنا 1.15 1.5 سنتيمتر 2 3 2.5. هاد لانترليني مثلا الى اختارينا مثلا حنا هادو مثلا ياك وبغينا نديرو حنا على حساب هادشي اللي دايرين لنا 1.5 فغنجيو غنديرو بحال هكا ياك
وغادي نجيو هنا ونديرو 1.5. شفتوا الفرق هنا مثلا؟ هنا مبقاتش مجموعه كما كنا هنا كنهضرو، ولات عندنا واحد ليسباس صغير وراه الا شفتوه اللي كيوصل ل 1.5 سنتيمتر بطبيعه الحال. عندنا كذلك اسباسمون اونتر باراغراف. هاد الاسباسمون اونتر باراغراف فممكن مثلا نجيو نحنا عندنا هنا هادشي كامل اللي كاين هنا فهو متعلق بالبوليس. حنا غادي نجيو لهنا وغادي نديرو 6 نقاط افون اي ابري. شنو تنقصدو بها؟ حنا بين لي باراغراف، يعني داك ليسباس اللي كيبقى بين واحد الباراغراف والباراغراف تيوصل 6 ديال النقاط. هنا كنجيو لهنا ياك، وإلا شفتو معايا هنا اسباسمون، حنا كنقلبو على اسباسمون اونتر لي باراغراف. هنا مثلا وصلنا هنا اسباسمون، غادي نمشيو غنديرو 6 هنا ياك. ضروري هادشي قبل ما تبدا لا ريداكسيون ديال البحث ديالك، ضروري خصك انك ديرو كما تشوفوا معايا. كاين شي حاجه اللي هي تزاد ديك ستة الحوايج اللي قلت لكم بيدار فتيداروا. وهنا اصدقائي هنا هاد لانترلين اللي كانت هنا، باعتبار هنا راه ولا حسب لينا انترليني اسباسمون و الينيا، حسبهم بحال دي باراغراف ياك. هنا ضروري كنحددو دوك لي باراغراف كنديرو لا سيليكسيون، وبعد ذلك وهادشي كامل قبل ما نكتبو فضروري خصنا نديروه قبل. يعني هاد لو تيكست اللي كاتب لكم انا فقط غير باش نشرح لكم لي زيتاب ا سويفر باش انكم تعرفوهم، وكذلك باش تاخذوا ان ايدي جينيرال عليهم. عندنا كذلك حاجه اللي هي مهمه، هي الينيا. يعني ديك الينيا كتاليني لو تيكست وكتكون تقريبا ديك 0.5 سنتيمتر بطبيعه الحال. فهنا اي حاجه مكتوبه هنا فهي بالسنتيمتر. عندنا حاجه مهمه وهي ضروريه اللي بزاف ديال الناس كيوقعوا فيها، وهي المتعلقه بالسيتاسيون. عندنا الا كانت واحد لا سيتاسيون قصيره، يعني اقل من 4 ديال السطور، فكنديرو تيقول لك انسيري دون لو تيكست اي ميز اونتر غيومي. كندخلوها بين التكست وكتكون بين غيومي لي غيومي. الا كانت هاد لا سيتاسيون كبيره، يعني فيها كتر من 4 ديال السطوره، كنديروها منفصله على النص، وكنخليو واحد لا ليني، يعني بحال قلتي كنصوتيو واحد السطر من السطوره. والغوتخي يعني تيكون فيها واحد 4 ديال لي سنتيمتر، وما كنديروش ليها لا غيومي لا اونيتاليك. اونيتاليك هي مثلا الا كانت الكتابه مثلا عوجه بحال هكا، هو مثلا تشوف معايا لو تيكست هنا تيولي عوج. الا كانت صغيره ممكن نديرو هذيك اونيتاليك. الا كانت صغيره يعني صغيره اقل من 4 ديال السطور. الا كانت اكثر من 4 ديال السطوره فبطبيعه الحال ما كنديروش لا لي غيومي وما كتكونش اونيتاليك. عندنا كذلك حاجه مهمه وهي ابيل دو نوت. هنا اللي بغيت نقول لكم بان بزاف ديال الناس انهم ملي كيديروا لي سيتاسيون فكيمشيو دوك لي سيتاسيون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حتى ل 40 ولا 100 سيتاسيون الا دارها. ولكن الصواب، وإلا بغينا نهضروا بشويه بشكل عملي وبغينا نحترموا دوك المعايير الأكاديمية الخاصة بالبحث العلمي، فضروري أننا كل باج إلا فيها مثلا 2 ديال لي سيتاسيون ولا 3 كنمشيو لديك لاباج وكنديرو 1 2 3 4. هادي في حالة إلا كانوا 4 ديال لي سيتاسيون في ان باج، كنمشيو لا دوزيام باج ولا اون اوتر باج وكنكتبوا 1 2 3 4. يعني ما كنمشيوش بداك الترتيب ديال 1 2 3 4 5 6 7 8 9، لا، كل باج كنديروا فيها لي سيتاسيون ديالها. عندنا واحد كنديروا واحد، عندنا 3 ديال لي سيتاسيون تنرقمهم من 1 2 حتى ل 3.
وكنمشيو لاباج الاخرى وتنعاود نكتبو تاني 1 2 3 4. الا خدينا ديك لا سيتاسيون دابا ياك و بغينا ودنا فيها دي موديفيكاسيون، فديك لا موديفيكاسيون اللي درنا فضروري خصك انك تذكرها وديرها اونتر كروشي، يعني بين جوج ديال لي كروشي خصك ضروري انك الكروشي بحال الكروشي تنقول ديال البيك على ولدي شحال، فانت كتحددها ياك باش يعرف داك لونكادرون ديالك ولا القارئ اللي بيقرا داك البحث ديالك ولا حتى المصحح اللي بيصحح داك البحث ديالك بانها لا سيتاسيون و درتي فيها واحد لا موديفيكاسيون. نمشيو دابا لحاجه مهمه وهي لي نوت دو با دو باج. لي نوت دو با دو باج لانترليني كتكون سامبل وليسباسمون حتى هو تيكون 6 ديال النقاط قبل وبعد، شرحت لكم ديجا هادشي. بالنسبه للريفيرونس ولا اللي كيتسماو نوت انفرا باجينال، بزاف ديال الناس اللي هما كيلقاو فيهم مشكل. هاد لي ريفيرونس كيتسماو ريفيرونس بيبليوغرافيك، فكنرتبوهم لي ليفر بوحدهم يعني الكتوبه بوحدهم، لي زارتيكل بوحدهم، وإلا درنا شي سورس الكترونيك مثلا زدنا شي حاجه من شي موقع ولا من شي حاجه فضروري كان نديرو مجموعه ديال الاشياء. بالنسبه لا بيبليوغرافي فعندنا نشرح لكم لا بيبليوغرافيه الاولى ونعاود نرجع لي ريفيرونس بيبليوغرافيك حيت مهمين وضروري خصكم تعرفوا. بالنسبه لورغانيزاسيون اللي كتكون في لا بيبليوغرافي فكنرتبوا لي زوفراج ولا المؤلفات بوحدهم، عاد كنشوفوا واش دوك المؤلفات مكتوبين بالفرنسيه ولا بالانجليزيه ولا بالعربيه، كنرتبوهم. الا كان عندي مثلا بحث مثلا بالعربيه فكنسبق العربيه الاولى، عاد كنتبع لها مراجع بالفرنسيه ولا بالانجليزيه. علاش؟ حنا اللغه الرسميه عندنا ماشي اللغه الام. اللغه الام هي عندنا اما كتكون الامازيغيه ولا العربيه، ولكن اللغه الرسميه حتى هما تيبقاو اللغه الامازيغيه واللغه العربيه، ولكن كنستعملوا بزاف في الكتابات ديالنا اللغه العربيه. وممكن انك حيت هادشي اللي مطلوب قليل اللي كتلقى انه تيكتب بتيفينا، وما عمري سبق لي اني شفت شي واحد اللي هو كتب بتيفينا، ولكن هذه طلب اللي كنتسنى باش عندنا الناس يبداو يكتبوا بتيفينا، ونتمنوا كذلك ان نتعلموا بتيفينا ونتعلموا ان نقراو بها. كذلك هذا الشيء اللي كنذكر بطبيعه الحال كيخص الطلبه ديال الدراسه الفرنسيه. دونك لورغانيزاسيون باش ما نطولوش في لا فيديو، لورغانيزاسيون كندير لي زوفراج بوحدهم، لي زوفراج تيكونوا بالفرنسيه ولا بالانجليزيه ولا بالعربيه. عندنا كذلك لي زارتيكل يعني المقالات، غادي نزيد فيهم شويه باش ندير 16 هكا باش يبانو على مفرقين على دوك الاخرين، مثلا 16 هكا. عندنا لي زارتيكل حتى هما ضروري نكتبوا نديروا ديال الفرنسيه بوحدهم، هما الاولين، ديال الانجليزيه تابعينهم، وديال العربيه بوحدهم. عندنا كذلك حاجه اللي هي مهمه وهي لي تيز. الا خديت مثلا دي تيز مثلا وذكرتيهم مثلا في لا بيبليوغرافي ديالك فكتجيو وكتضيفهم، يعني لي زوفراج هما الاولين، لي زارتيكل، عاد لي تيز، عاد لي رابور. مثلا الا درتي دي رابور مثلا كتضيفهم هنا. درتي مثلا سيتو غرافي يعني ولا ويبو غرافي فحتى هما كتبعهم لهادوك لي رابور، كتمشي بالترتيب. الا مثلا كانوا دي فيلم مثلا بيضيفهم مثلا كيتسموا فيلمو غرافي حتى هما. بالنسبه الحاجه مهمه من بعد ما هضرنا على لورغانيزاسيون في الاول، الا شفتو معايا هضرنا على لورغانيزاسيون هي اللي شرحت لكم دابا ياك. دابا خدنا لا ريداكسيون، كيفاش انا هادشي كامل اللي كندير كيفاش غادي نكتبو. دابور كنمشيو بلوردر الفابيتيك
هي الاولى، ب هي الثانيه، سي هي الثالثه، دي هي الرابعه، او هي الخامسه، اف وغادي هكا. هذا اللي كيتسمى لوغدر الفابيتيك. عندنا حاجه اخرى اللي هي مهمه اصدقائي، وهي المتعلقه باللو نو، لو نو ديال لوتور. مثلا خدينا مثلا شارل بودلير، فضروري تنديرو مثلا بحال هكا بودلير مثلا، عاد كنديرو شارل، تنديرو الا شفتو معايا هنا، انا غتكتبو غير هكا بلا ما ديروا الكاع. انا ندير الكاع فقط غير باش نشرح لكم بالضبط شنو كندير، ياك ولا ما كديروش كاع، كديروا غير بحال هكا. عاد كتبع مثلا عاد كتبعوا لو تيتر، ماشي مثلا كديروا لو تيتر مثلا لي فلور دو مال. نديرو حتى هاد فلور حتى هي بحال هكا. دونك لي فلور دو مال، عندنا بودلير ماجيسكول، عندنا شارل مينيسكول، وعندنا لي فلور دو مال. وكنديرو نيميرو ديديسيون، انا ما عرفتش نيميرو ديديسيون بالنسبه لي فلور دو مال. ليو ديديسيون، هادشي كامل غادي تلقاو في الكتاب ديال، الا خديتو مثلا شي كتاب ورقي فكل هاد المعطيات غادي تلقاوها في ملي تفتحوا الكتاب، فكتلقاو مثلا شكون اللي كتب داك الكتاب، كتلقاو لو تيتر ديالو، كتلقاو نيميرو ديديسيون، ليو ديديسيون ضروري خصكم تحددوا حتى هي، ميزون ديديسيون دار النشر، شكون اللي نشر هاد الكتاب، والسنه ديال النشر، وعدد الاحجام، الى فيه مثلا حجم الطوم الاول، الطوم الثاني، الطوم الثالث، فضروري انك تحددهم. وعندنا كذلك نومبر دو باج، يعني شحال من صفحه كيتكون من هذاك الكتاب، مثلا 240 ولا 70 ولا 80 باج ولا 90 باج ولا. دونك فكتحدد ذاك الكتاب. فضروري مثلا انت مثلا ملي كتجي مثلا كتمشي لجوجل كدير مثلا فلور دو مال مثلا دو شارل بودلير، فكيعطوك لي زانفورماسيون كاملين على داك الكتاب، لي ريزومي لي دارو، شنو هما الابحاث اللي دارو، لي رابور، لي تيز، كذلك الا كانوا دي فيلم دوكيومونتير ولا فيلم عادي ولا سيري، فضروري كتلقاو. عندنا كذلك تيتر دو لا كوليكسيون، حتى هادشي كلشي كتلقاه، هادشي ممكن تلقاه ممكن ما تلقاه. وكذلك عندنا نيميرو دون لا كوليكسيون، وهادشي لي اونتر بارونتيز ممكن ديرو لا ممكن كاع ما ديرو. دونك اصدقائي غادي نقول لكم شكرا على حسن المتابعه ديالكم، ونضرب لكم موعد في لقاء اخر ان شاء الله تعالى. وتنتمنى باش اني ما نكونش طولت عليكم. الا باقي عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجه بغيتو تعرفوها، فممكن انكم دائما وابدا تدخلوا الموقع ديالي www.saidilabio.com، ولا تمشيو اليوتيوب وتكليكي ولا تكتبوا فقط غير سعيد الابيوي، وغادي يطلع لكم الشين ديالي باش انكم تعرفوا على قيد القيد الابيوي. دونك سعيد الابيو بحال هكا. وكذلك ولا تمشيو تكتبوا سلسلة لقاء مع الموجه، باش انكم كيما سبق لي قلت لكم انكم تعرفوا على جديد الفيديوهات اللي كنقدموا على القناه. دونك الا باقي عندكم شي حاجه بغيتو تفهموها ولا بغيتو تعرفوا شي حوايج، فممكن انكم ترجعوا للقناه ديالي كيما سبق لي قلت لكم، باش انكم تعرفوا حوايج اللي ممكن انكم تستافدوا منهم، حوايج متعلقين بالمنحه ديال الماستر، نصائح وتوجيهات خاصين بالناس اللي بيدفعوا لفرنسا، كذلك كيفاش بريباري لونتروتيان ديال فرنسا، كيفاش دير قناه على اليوتيوب، المنح الدراسيه، وبزاف ديال الحوايج ممكن انكم تكتشفوها اصدقائي. وكنضرب لكم موعد في لقاء اخر ان شاء الله تعالى. دمتم في رعايه الله وحفظه.
وكنعتذر منكم على الاطاله ديال الفيديو. فهذا الشيء اللي قلت فهو في مصلحتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه اصدقائي.